نفسه بدخول النار؟ هو الرواية دي رواية غير موثقة، لكن هي فيها نفسها. انه قالوا له انت بتدعي على نفسك انك تدخل النار. قال دعوتها فلم يقبلها الله مني، وذلك أنني لو دخلتها لأكرم الله أهل النار فصارت جنة. الله. وجدت شيئا غريبا، متقدمو الأئمة المؤرخين محدش ولا حس ولا خبر عن السيد البدوي. يعني السيد البدوي اتولد 596 وميت 675. بعد 200 سنة تقريبا من وفاة البدوي بدأت تظهر ترجمة حافلة واسعة للبدوي. عند مين يا سيدنا؟ طيب مولانا معلش، انا في الجزئيه دي دايما بحب اسال حضرتك، هل ده من باب التوثيق ولا من باب الروايات التي تحكى من اتباعه او محبيه في هذا الوقت، واللي طبعا ساعات بها شبهه تاويل؟ قصة المرأة التي أتت فدعا لابنها فجاء دي قصة حقيقية. حقيقي. نعم. تعالى بقى المبالغة. يقول لك انه هو دعا مثلا او مد ايده كده، المبالغات بقى، مد ايده كده فراح جايب كل الاسرى اللي عندهم عند الله الصليبيين. الله اللي الله عند الله. الصليبيين. طيب معلش سؤال اخير، لماذا دعا على نفسه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كما سمعنا في هذا المقطع كلام فضيلة المفتي السابق الشيخ علي جمعة، ويعني تحدث في كرامات السيد البدوي، وفجأة كل الناس، يعني كل المشايخ المعنيين بهذا الأمر كلهم تحدثوا في وقت واحد، أو انتشرت الفيديوهات عنهم في وقت واحد في الحديث عن السيد البدوي. أجد وسائل التواصل فيها فيديوهات للشيخ علي جمعة، لدكتور يسر جبر، لدكتور عبد القادر حسين، أحمد البوصيلي، دكتور أحمد البوصيلي، وبالطبع الدكتور عبد الله رشدي أو الأخ عبد الله رشدي يعني أدلى بدلوه في هذه القضية، وإن كان المنهج مختلف تماما. فأنا لا أدري ما الذي حدث، لكن أنا يهمني منهج التعامل مع القضية. يعني الناس اللي بتتكلم ناس ثقيلة الوزن، ناس لها يعني مقامات كبيرة في العلم وقدم راسخة في العلم، فيعني ينبغي أن يكون يعني نحن ننظر إلى، أنا كأستاذ جامعي أو كدكتور حينما أناقش طالبا أو لا أناقشه في موضوعه بقدر ما أناقشه في المنهج، في منهجية التعامل. فيعني هذا تعلمناه. فأنا يعني لا أناقش في موضوع السيد البدوي نفسه بقدر ما أناقش في منهجية التعامل. يعني الشيخ دكتور علي جمعة يتحدث، فيعني أنا أسأل، يعني في هذا المقطع يقول قصة المرأة التي جاءت إلى السيد البدوي فدعا فأتى بابنها وجاء ابنها الأسير وكذا وأرجع ابنها من هذه قصة حقيقية. كلام جميل، قصة حقيقية. حضرتك أستاذ دكتور، يعني لا تقبل أمرا إلا بدليل وإلا بإسناد وبإثبات. نرجو أن تذكر لنا أين هذه القصة، عمن رويت، بأي إسناد، وأحوال الذين رووا هذه القصة ما أحوالهم. يعني حينما نأخذ حديثا أو أثرا عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أو عن كذا أو نسأل ما قصة، ما أحوال هؤلاء وكذا إلى آخره. فيعني إلى آخره. أما إن كنت يعني تحكم عليها بالصحة وأنها حقيقية من جهة أن هذا أمر غير مستبعد، أن يدعو إنسان فيستجاب دعاؤه، فكان ينبغي أن تقول إن هذا الكلام ممكن، إن هذا كلام في إطار الممكن وإطار الجائز، ولا يقال عنها إنها قصة حقيقية. كيف نثبت أشياء بغير أدلة؟ لكن اسمع
باقي الكلام الذي يدل على يعني افتقاد المنهجية في هذا الأمر في التعامل مع هذه القضية تماما. ولكن قبل أن أذكر بقية كلامه أحب أن أقول إن هذه ليست روايات حديثية ومروية بأسانيد، وهذه رواية تذكر أنه دعا للمرأة ليعود ابنها، وقصة أخرى تقول إنه أتى بالأسرى ومد يده فأتى بالأسرى جميعا. لا، هذه حكايات كلها تروى في الفولكلور الشعبي، كما يقال الله الله يا بدوي جاب اليسرى، يعني جاب الأسرى. وحكايات وروايات ما لها أصل، حكايات وروايات ما أنزل الله بها من سلطان، وليس لها أي أصل وليس على أي دليل، ومجرد خرافات وحكاوى. وما أكثر ما يكذب المتصوفة الطرقية الصوفية، أصحاب الطرق وأصحاب الرايات وأصحاب الموالد، ما أكثر ما يعني يكذبون في هذه الأحوال وفي هذه الكرامات ويعني الذي يتوب منهم ويرجع إلى رشده ويعود فإنه يفضحهم ويحكي أنهم كانوا يخترعون الكذب ويختلقون الروايات ويقولون كذا وكذا وكذا. وقصة يعني احنا دافنينه سوا مشهورة ومعروفة عند المصريين. فيعني هذا كله خرافات، فكيف نناقشها مناقشة علمية ونقول هذه قصة حقيقية، قصة حقيقية كيف ينقض أولها آخرها، وكيف أنك تحكم على هذا الجزء من القصة بأنها قصة حقيقية وتقول لكن مسألة أنه مد يده فأتى بالأسرى هذه مبالغات. فهذه من أمارات الكذب في هذه القصة أصلا، ومن الأمارات الدالة على أنها كلها قصة مكذوبة. فهذا أمر ينبغي أن نفهمه جيدا. تعالوا ننظر إلى بقية كلامه. دعا على نفسه بدخول النار. هو الرواية دي رواية غير موثقة، لكن هي فيها نفسها. انه قالوا له انت بتدعي على نفسك انك تدخل النار، قال دعوتها فلم يقبلها الله مني، وذلك أنني لو دخلتها لأكرم الله أهل النار فصارت جنة. الله. هذا الجزء أيضا من كلامه حينما وجه إليه المذيع هذا السؤال، أنه فيما يروى في رواياته أن البدوي دعا على نفسه أن يدخله الله النار، فيقول لا، هذه من الروايات المكذوبة عليه. بأي دليل نحكم وبأي منهجية نحكم أن هذه رواية مكذوبة عليه وهذه رواية حقيقية؟ أنا نفسي أعرف، يعني هذا كله كلام شائع. هل أنت تحكم جهة من باب إحسان الظن بالرجل؟ وعلى أي أساس إحسان الظن؟ ليس عندنا شيء نزن به هذا الرجل. كثرة الكلام الذي أشيع عنه كثرة الكلام من الجهال ومن العوام ليس ممن عاصروه. وأنا أتحدى، يعني هات لنا كلام من المعاصرين له من أهل العلم في هذا القرن السادس، في أواخر القرن السادس، أنهم شاهدوا أحواله في القرن السادس وفي أوائل القرن السابع، شاهدوا أحواله في التقى والورع والصلاح والعبادة والزهد وكذا، المعاصرين، لأنه لم تكتب له ترجمة إلا بعد وفاته بأكثر من قرن، يعني حوالي قرنين من الزمان، 200 سنة. يعني كان وقت كافي لتخترع الحكايات والروايات فعلى أي أساس تقول هذه حكاية مكذوبة وهذه الحكاية هي جزء من هذه الحكاية وهذه مدسوسة عليه؟ طيب خليك كلام جميل، هذه مكذوبة عليه، ثم إنك بعد ذلك رغم أنها مكذوبة عليه تؤولها وتقول إنه، اسمع كده بقية الكلام، يقول إنه قال إنني سألت الله تعالى أن يدخلني النار. شيء غريب، لماذا؟ هل هناك عاقل يسأل الله تعالى أن يدخله النار؟ الرجل يريد أن يضحي بنفسه، لأنه يعلم أن الله إذا أدخله النار فلن يرضى أن السيد البدوي يكون في النار،
فلأجل السيد البدوي سيشفع في أهل النار جميعا ويخرج أهل النار جميعا، أو تتحول النار كلها إلى جنة. كرامة للإيه؟ للسيد البدوي، تتحول النار كلها إلى إيه؟ إلى جنة، لأن السيد البدوي فيها. كيف يقبل المسلم مثل هذا الاعتقاد يا شيخ يا دكتور علي جمعة؟ والله أنا أسألك عن هذا، يعني أنت تقول هذا ويقول وهو متأثر وهكذا، فيعني كيف يقال هذا الكلام وكيف يقبل؟ وكيف يقبل المسلم هذا الاعتقاد؟ هل السيد البدوي أفضل من النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذا شيء ليس للنبي صلى الله عليه وسلم. هذا ليس للنبي صلى الله عليه وسلم أن يشفع في أهل النار وأن يحول النار إلى جنة لأهل النار بما فيها من كفار ومشركون أشركوا بالله عز وجل، ومن عذبوا المسلمين وانتقموا منهم شر انتقام وأحرقوهم وكذا وكذا وكذا، ولم يتوبوا وماتوا ولم يتوبوا إلى الله عز وجل. فكيف هذا؟ هل هذا يعني اعتقاد صحيح يعتقده المسلم؟ يعني أنا لا أدري ما المقصود من هذا كله. يعني لا أدري ما المقصود. المقصود أن نحسن الظن بالسيد، خلينا نحسن الظن به، ونقول كان وليا وكان صالحا، أو كان الله تعالى أعلم به، لأننا لا نستطيع أن نثبت له ولاية ولا نثبت له صلاح، لا ندري ما خاتمته، فضلا عن أن ليس لدينا أخبار موثوقة. ولو كان لدينا أخبار موثوقة أنه كان يصلي لا يفطر ويصوم ولا يفطر وكذا إلى آخره، وكان يعلم وكان يسوي فهذا لنفسه ولا ينفعنا نحن في شيء، خاصة بعد مماته. كان يمكن أن ينفعنا في حياته، ننتفع بعلمه، ننتفع بدعائه، لكن بعد مماته ماذا ننتفع بشخص أفضى إلى ربه؟ وإذا كنا نرجو أن ننتفع بمثل هذا ونحن لا مختلفون في عمله، ومختلفون هل هو ولي، هل هو صالح، هل هو شيطان، هل هو عابد، هل هو فاسد، فيا أخي النبي صلى الله عليه وسلم أولى. النبي الأمة كلها متفقة على نبوته وعلى صلاحه واستقامته وحسن خلقه صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك لا يشرع لنا أن ندعوه ولا أن نطلب منه ولا أن نتمسح بضريحه بقبره. يعني لا، نحن لا نفعل مع النبي صلى الله عليه وسلم ما يفعل هؤلاء الجهال مع السيد البدوي، والنبي صلى الله عليه وسلم أعظم من كل هؤلاء. فلا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله تعالى أن يهدينا سواء السبيل.